سلام. اليوم جبت لكم كيكة التفاح بطريقة سهلة ما فيهاش بزاف صداع الراس والبنة توب دو توب. هذا سيغو غير باش يعطيني لمعة في الوجه، ماشي باش نسقيوها، هي ديجا فيها السكر الداخل. دوك تشوفوا كامل التفاصيل، تبعوا معايا لا فيديو 3 دقائق نعطيكم وصفة بكامل لي ديتاي كوم توجور، ان شاء الله تعجبكم وتسيوها. نبديو بعدا بالتفاح تاعنا. هو الاول انا احتاجيت 4 حبات بويسكو شويه صغار، غير نغسلهم ونحي لهم هذوك البذور اللي في الوسط ونقطعهم اون كارتي ومن بعد اون فين ترونش بهذه الطريقه اللي راها تبان لكم. نجيبو لو بلاطو، انا هذا تاعي كبير ما شاء الله فيه 30 سنتيمتر، ونحتاج ورقه من البابي كويسون نفوتها تحت الغوبيني باش نسمقها ونكمشها ونحط فيها الكاطو في الوسط باش ما يجونيش فيها هذوك التعرجات وهذوك لي بلي اللي يدخل لنا فيهم الكاطو منه ومنه. استعملتها باش ما نقعدش نغسل في المول بويسكو فيه هذوك الدوائر اللي راكم تشوفوهم واعرين في الغسيل. نحط كامل الكميه تاع التفاح 4 حبات ونزيد عليها شويه تاع جو سيترون ونخلطهم كلشي باش ما يكحلوليش في لو طون اللي نمشي نوجد خليط الكيكه، واللي نحتاج فيه 3 حبات تاع البيض متوسطين نكسرهم كامل ديريكتومون، ونزيد معاهم زاز دو سيترون من الليمه اللي عصرناها في الاول على التفاح، نزيد معاهم قرصه ملح، ونحتاج كاس تاع السكر، كاس اللي يرفد 240 مليلتر. نخلط كل شيء دو بريفيرونس بالباتور لخاطر نحتاجو الخليط تاعنا حتى يبيض. نزيدو معاهم كاس واحد تاع الحليب، وانا استعملت هذا حليب نباتي، حليب الصوجا فيه فوائد بزاف لجسم الانسان، وكاس غير 4 تاع الزيت. نخلطوهم عاود كلشي بالباتور حتى ينسجموا. ولا فارين نحتاج 2 كيسان، والخميره كيميائيه فيها 10 غرامات. نغربلوهم باش يكون القوام بيان نايغي. هنا راني نزيد الكاس الزوج تاع لا فارين، ونحتاجو مكون باغ كونطخ ماشي القرفه واللي هو بذور الشيا، تصيبوها تنباع عند العشاب وفيها منافع كبيره جسم الانسان. تستعملوا ملعقتين، وهادو ملعقتين تاع بودرة اللوز تنجموا تستغناو عليها فاكولتاتيف. اللوز يتوالم غاية الغاية مع التفاح، ما استعملتش القرفة كما شفتوا. نخلطهم حتى يوليو اوموجين ونخويهم على هذاك لو بلاطو تاع التفاح ديريكتومون. سيو تضربوه ضربات خفيفة على الطابلة باش ما يبقاوش الفقاعات الهوائية في الوسط. تدخلوه على فرن مسخن يطيب لمدة 40 دقيقة على 180 درجة، يعطينا هذه النتيجة. شوفوا كيخرج لي حميمر. هذاك انسيغو فيه كاس تاع السكر وكاس تاع الماء، تقدروا تعوضوه بالكونفيتور مخفف بالماء، وانا جو بريفير نخليها بهذا الشكل، ما نزيدلهاش لا ديكوراسيون بويسكو كيكه ثقيله وفيها فريمون المقادير شابين ومغذيين. الى سيتوها ما تنساوش تصوروها وتزيفتوا لي فوتو باش نحطهم في الانستغرام.